Salut tout le monde, Salut. j'espère que vous allez bien. On va répondre à كامل les questions اللي لحقونا البارح في الليل مرة كملنا نو ستوري تاع اليوم. Voilà. دونك 3 questions يتشابهوا. يتشابهوا برك وحده تاع بروف في التحضيري والاخرين تاع الروضه. كامل يسقسوا كيفاه يقدروا واش لازم لهم، كيفاه لازم يتعاملوا مع الاطفال باش يحبوا النشاطات اللي يديروهم لهم ولا يحبوا يروحوا لعندهم. سي فري كو لي زونفون من 5 للتحت يلزم نفهموا حاجه، يلزم الصوره تاع الام يلقاوها في المعلمه ولا في المربيه تاعهم. بالتالي الطفل كي ما يلقاش ديجا الصوره اللي يحوس عليها اللي هي وشنو الام، معليش شكلا ما كيش تشبه فريمون سا ماما، بصح تعامل كوم اون مامان، سيتادير يحس باللي تهتمي به، tu lui souris, tu es gentil avec lui. هادو كامل كيما يقول يحس بالاطمئنان كيما الام. وي هذا هو لازم يحس بالاطمئنان، راكي لاتيه بهم كامل كيما راهم تري جونتي. ديزون حنا نقول توجور كي يكونوا صارمين ماشي معناتها يابسين دو تو، صارمين اقعدوا اعملوا ما نديروش هكذا، يعني بهذه الطريقه توجور يحس فيك كيما يقولوا الامان. وي وتكوني توجور سوريونت افيك لي زونفون، ويعرفوا بلي راكي حابه تعاونيهم. داكور يحسوا فيك العطاء. ان انفون يحس فيك العطاء ميم سي جو سوي سيفير، مي يحس en même temps بلي جو سوي فوالا جو سوي جوست افيك لوي. وكيما يقولوا بالعاميه راكي تحبي ولا تكرهي راكي تمثلي صوره الام، راكي تمثلي صوره الام. مثلا النشاطات كيما في التحضير كما الحاجه الاولى اللي لازم تاخذيها بعين الاعتبار انه الطفل ما يقدرش يقعد لك صبحه كامله في كرسي، سي دو سويسيد. معناتها انا خير كي يدخل لونفون نتفاهموا تتفاهمي على البرنامج شو راح نديرو. قال دوكا كيف مثلا كي يدخلوا الدراري عايا مع الاول راح نديرو اما كاين يبداو بزاف انشوده، كاين يبداو يعني حاجه ترفيهيه دابور داكور، حتى لو كانت فيها حركات مليح. ومن بعد تقومي بحاجه يعني اللي فيها ذهنيه، نشاط ذهني. بصح لازم قلنا ومن بعد لازم الحركات كل ما تعملي نشاط ذهني ولا يعني فيه شويه تركيز ما تطوليش فيه بزاف هكذا. او بلوس 1 اور سينو 45 مينوت. وانت عينك هي ميزانك، الا شتي بداو يكرهوا بداو يعياو بداو يديكونيكتيو، انا تصرالي في لي سيونس سورتو في لو لونغاج تمتم جو شونج وحاجه يعني ديري اون اكتيفيتي فيها اللعب فيها نشاط، سوا يبوجي سوا تغنيو توجور. ما تخليش لا مونوتوني، ما تخليش هذاك ما باش نقول لا روتين سانستال توجور بدلي. وحاجه ثانيه نحب نوصيك، كاين واحد سؤال طرحته ولا توجور اللي يبكيو كي يدخلوا يبكيو كيفيه التعامل مع دراري فوالا هذاك ما لازمش ننساها. يليق ما تسقسيش علاش راك تبكي وتقعدوا تشوفوا فيه. ديري طون نورمال ميم سي لون تران دو بلوري اون بلان كور il faut l'ignorer وكملي لو كور نورمال باش يحس باللي تيا واحد ما يشوف فيا، واحد ما ولاتي بيا. هنا كما يقولوا التجاهل هو ايجابي، بمعنى انه كونكوا ماشي كيما تقعدي وش بيكو هذا تري بيان. نو راهو توجور يكمل. دونك ماشي بطريقه انه تقعدي تحوسي عليه واش بيه وبعد راح يعاود تفكر لو سوجي بلي ما حب يروح عند ماما. دونك هاك لي هاد لو سوجي نيفيتيوه كامل صافي نيفيتيو حتى نحوسوا على السلوك تاعو علاش يبكي داكور. دونك لي كالكو بار تو ايغنور تو كوم سي تو لو فوا با، وكملي في الحيويه تاع لو كور ولا تاع النشاط كوم سي كي يا ريان. ميم لي زونفون يتبعوك، ما تخميش فيهم وحده ويبكي طونك تو في با اتونسيون tout le monde بعد va continuer. même à un moment donné même ماشي اليوم ماشي غدوه ما تقلقيش روحك طولي بالك d'accord. enfin j'espère que j'ai répondu très bien. نروحوا les autres questions. دونك السؤال هذا راح يكون لا ريبونس تاعو بوتيتر تكون طويله لانه حنا ننتهز الفرصه ونعالجوا موضوع. كل يوم يكون كاين هناك جواب لا غماركيتو نطول فيه وبه ندخل الموضوع، لانه
سي لوكازيون المناسبه هذه ما نعطيهاش ونهضروا عليها هكذا داكور. دوك هذه عندها طفله في عمرها 10 سنين راهي تقول ما عندهاش نطق مليح و اون بليس على النطق يعني ما في اللغه يعني كي تجي تكتب ولا ما عندهاش تعبير. دونك سي ليي حنا قلنا مع الكشافين قلنا باللي التاخر اللغوي الاضطراب اللغوي ما لازمش نخليوه يوصل للمدرسه لانه راح تترتب عنه مشاكل دراسيه. اقل شيء في المشاكل الدراسيه انه مثلا تجيك طفل عسر قراءه، تجيك لا ديسلكسي، تجيك مثلا التعبير الكتابي تاعو ماهوش كتابي ماهوش حاجه يعني ماهوش تعبير مليح نشكيو كل يوم منه يكون طفل مويان فوالا. اقل شيء ثاني النطق راهو كي يتكلم مع الاستاذ ولا خاصه محفوظات ولا نقولوا احنا اشياء يعني فيها الشفهي ما حش يكون يعني مؤدي بطريقه جيده. 10 سنين واش معناتها 10 سنين؟ اول حاجه معناتها ولات طبيعه ولات عاده والدماغ تعود عليها ماهوش اضطراب برك هنا ميكانيكي حاجه غير في اللسان وخلاص وتروح. دونك ديجا سا نيسيسيت بوكو دو ترافاي. علاش؟ لانه في السؤال قالت باللي مشيت بزاف و كلكو با ما نصحوهاش مليح ولا انا ما نقدر نقول لك نصحوك ولا ما نصحوكش يعني ما نقدر. العلم لله. انت راكي كيما يقولوا راكي مضروره انا نعاونك. واحد اخر ما نقدرش نحكم على اي انسان ربما حتى كون تجي لعندي وربما تقولي نفس الشيء انا واش نقدر نقول لك. 10 سنين بزاف راح الحال ولكن ليس مستحيل باش نتفاهموا. باه نبدا دونك كم بور لي ماما نوصيكم حاجه بون نقول لي ماما باسكو سي لا ماجوريتي. الحاجه الاولى ما كانش حاجه تسقم في نهارها غير هكذا بصح معليش. وثانيت ملاحظه واحده اخرى اللي يقول لك دوك يتسقم وحده نساو هاد الهضره. كي يوصل طفل 5 وتشوفي حروف خاصه احنا الحروف اللي نشوفوها تطول هي الحروف الحنجريه اللي تنطق منا اللي هما كيما الخ ح ها غ. منين يجي من الحنجره؟ هي في المؤخره هذه واعره. علاش واعره؟ لانه ما نشوفوهاش نستنتجوها. اذا الطفل جينيرالمون تروح له. علاش؟ لانه ماهوش لاتي خفيف بزاف ما il regarde pas bien il fait pas des conclusions ما يستنتجهاش. اذا جينيرالمون تروح له. كاين حاجه اخرى نلقاو بزاف ثاني اضطرابات حتى انا نغلط اضطرابات التصفيريه بمعنى حروف كيما س ز ش هذا اللسان شويه يخرج من ما مشى دي فوا. هادو كامل يقدر يصير فيهم اشكال. انا الحاجه الاولى نقول لكم ردوا بالكم هادو حروف ما يقدرش الطفل يتجاوزها اذا وصل 5 سنين. ماذا بك تغاولي خير. علاش؟ لانه باش ما يتراكموليش الكلمات باسكو من بعد تولي كلمات بزاف يتاثروا يتاداو من هذا النطق الخاطئ وزيد تولي قلت لك مبرمجه عصبيا تولي كما شغل طبيعه والدماغ يتعود عليها. وباش تنحيها باش تنحي عاده داكور مع الطفل الصغير تمتم يكره تمتم يمل وحنا نحبوا النتائج تمتم. دونك شويه الحلم. انا نقول لك ابداي بالتنفس. التنفس هو الوسيله الاولى ماشي غير هي الوسيله الاولى اللي تنجحك. لا كيسيون اللي جات تاع لونفون تريس دو 6 كاين تشكي من المزاج الحزين تاع الابن تاعها. في الاسئله كي نطرحوها مرات احنا ما نفيقوش ولكن احنا كاخصائيين ما نقدروش نجاوبوا. علاش؟ لانه صحيح المزاج تاع الطفل تاعها حزين بصح لازم نسقسي من وقتاش هو حزين. اسكو دوبي طول طون اسكو نو
عنده يعني مدة قصيرة، لأنه تفرق، لأنه السبب من بعد يفرق. إلى مليت عاقلة على وليدها تحسو تخيست هنا. اسكي عندنا لي مون ديكلونشور بيان سور أنا نقولها روحي للور روحي للور روحي للور، تفكري اما هما المواقف واش كان عندك انتي، اسكو ميم لا غروسيس تاعك، اسكو كان عندك مشاكل في العائله تاعك الصغيره، اسكو حضر دي شوز ما يليقوش للطفل، باسكو هادو كامل حنا جبنا ربي طفل ما يشوفش ولا ما يعرفش ولا، ولكن هما يسجلوا كلش ويشوفوا كلش ويأنبوا نفوسهم. اي طفل كي يصرى مشكل غير في العائله، شجار بين الام والاب مثلا، يأنب نفسه ويقول انا هي السبه. ردوا بالكم حاجه الاولى يقول باسكو جي با ايتي على اوتور، باسكو انا الطفل ماشي مليح، باسكو انا الطفل ما قعدش عاقل، يأنب نفسه. دونك واش يصرالو؟ يعيشها قلق ويعيشها حزن. وربما حاجه اخرى، حزن تاع الطفل هذا مرتبط بحاجه صرات له بصح ما قدرش يقولها، لانه الطفل كي ينطوي وينزويتو يفو سبوزي دي كيستيون. علاش؟ هنا ديري شويه كيما يقولوا انفستيغاسيون، فوالا، ماشي باش نخلعك ولا، ولكن مليح انه نبحثوا لو تران دو في تاعنا، واش الحاجه اللي تزعج هذا الطفل، عن طريق الرسم. ارسمي مثلا، رسمي دي بيرسوناج تاع العائله تاعك وسي هضر عليهم، يا هذه ماما شوف شعرها كيف هو عامل، شوف كيف زعفان، يا درا علاش هو زعفان، يقول كلش يبدا يقول لك باسكو ما حبوش يعطوا له باغ اكزومبل جوي، ولا باسكو بابا توجور يروح ما يديش، ولا باسكو ماما تعيط بزاف، ولا باسكو ماما هو بابا يد، الا ما يخرج دي شوز. اي فوز الي فوار انديريكتومون هذه عمليه اسقاط، ديريها وشوفي. الا ماشي كيما يقولوا بلو ديسان، ديري اون فوتو اللي تجسد لونفون حزين. دونك كيما كنت نقول سي دير دي بيرسوناج تاع العائله اون ديسينون ولا بلي بوبي، عمليه اسقاط شويه. وشوفي الطفل بصح انت ما تهضري حتى حاجه، ما تصدريش احكام، خليه وي. دونك يفو كيما يقولوا تسيريه وتشوفي سون افي سور ديجا لي بيرسوناج دون لا فامي. اسكو راهو راضي ديجا على البيت اللي راهو فيه، على العباد اللي راهم دايرين به، هو يرسمو ما يعرفش رسم، قلت يجيب دي بيرسوناج. ليسونسيال ندخل كيما يقولوا حنا شويه في راسو انديريكتومون، باسكو الطفل ما عرفش بلي راح يدير عمليه اسقاط. باغي نقدر ندير طفل هكا قاعد زعما اون بوبي ولا اون ديسينون، يا شوف هذا وسيي، بصح بلا ما تقول له صافي هذا انت ما تبيعي والو، انت دير المعلومه وسيي عالجي الموضوع. ومليح بيان سور سي تو كونسولت انكور ميو. داكور، سي دي استيوس بور تو لي مامون هادي. C'est bon? Oui, c'est bon. Maintenant la question. La question تاع الطفله اللي عندها عامين. عامين. سجلت التلفزيون. اوبس. بس اللي عندها عامين ولاصقه في التليفون وكي تنحوا لها يمات بدات تبكي. وي سي دي كريز دو بلور. داخله في عمرها عامين. واش تشد التليفون؟ علاش هكذا علاش؟ Elle va pleurer, c'est bon. Ou pas. والله غير رانا عايشين في كارثه. ما كيعرفوا، ما كيعبزوا، يعرفوا من يعبزوا ويروحوا قبل اليوتيوب. بون عندنا خلينا نشوف يوتيوب ورانا نهضروا على هذا السوجي بالذات. وي عندنا اون فيديو تهضر على الامباكت دي تاثير الشاشه على النمو اللغوي للطفل. واش نقول لك؟ وتبكي عليه، خليها تبكي. الا جات على كي نحي لها التليفون وتبكي خليها تبكي. وزيد نقول لك حاجه، هو محظور نهائيا عند الطفل اللي ما عندوش لغه يحكم تليفون، باسكو راح تروحي للتوحد، راح تقولي للتوحد رواح مرحبا بك هي تجي عندي، راح تعيش في عزله. لانه لو كان ينطق الطفل بلوز او موان راهو يتواصل مع الوسط تاعو، ما نقولش مليح ليه ولكن شويه انا نقصين شويه لو دونجي. هنا ما كاينش لونغاج وزيد كاين التليفون، يعني كارثه عظمى. وما تهضرلكش طونك شد التليفون وعقابو، الا با بوزون دو بارلي باسكو التليفون راهو كيما يقولوا مهنيه ومخليها مركزه غير معاه. الا با بوزون دو بارلي سورتو كو لا تفهمي لها انت وحدك بلي وقت الماكله عطيها وما بايش وشنو واش دير باللونغاج.